عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أصدقائي وأهلا بكم في فيديو جديد على قناتي وقناتكم ديزاينر المصممة اللي راح بإذن الله نقدم لكم فيه هذا الاكستنشن اللي راكم تشوفوه في الواجهة، وإن شاء الله تعجبكم وإن شاء الله الفيديو هذا يفيدكم ونكون عند حسن ظنكم. فقط فضلا وليس أمرا اشتركوا في قناتي ودعموني بلايك سبسكرايب وتفعيل الجرس حتى دائما أتحفكم بما هو أحسن وبفيديوهات أحسن وأحسن إن شاء الله. إذا خوتي كما راكم تشوفوا نروحوا طلب كروم ويب ستور هاومي، نكتبوا هاومي تخرج لنا، نديروا اجوتي كروم تخرج لنا عادي جدا، نديروا الإضافة كما مالفين نديروهم في جوجل كروم. اجوتي كروم تخرج لنا ناكتيفيوها، طول تعطينا الإضافة تاعنا هاي ايم هاومي ستارت، نكليكيو على هذو لي زابليكاسيون هذو كامل. بعد رانا ما تخافوش رانا نلقاوهم من بعد ونتحكموا فيهم كيما نحبوا. درك نوري لكم نكليكيو احنا برك هكذا عشوائيا ومن بعد نتحكموا في اي حاجه نحبوها، والله اكليكيو عليهم كامل. من بعد اللي يعجبكم يعجبكم، اللي ما يعجبكمش سوبريميه، ولا اللي تحتاجوهش سوبريميوه. فوالا نديروا نيكست. بعد عندنا ثاني لهنا الاعدادات كيما قلت لكم، درك نلقاوهم ونتحكموا فيهم. ديروا اي اعدادات ودرك نشوفوا كيفاه نموديفيوهم في الاضافه بالذات. ها هو سطح المكتب تاعنا ما شاء الله خرجت يعني او فيديو كلش مليح. شوفوا لهنا عندنا ثاني يهدر لك ندير لك تاع الجو لهنا، يعني كل يوم يعطيك مثل باهي موتيفيك ويبوسيك تمشي قدام. تحب دير نوت جديده تدير اد نوت، تكتب مثلا شفت اي حاجه في اليوتيوب او حاجه هكذا مهمه باش ما تروحلكش تكتبها لهنا طول، ومن بعد مثلا ما عندكش ورقه وستيلو، ما كاينش ورقه وستيلو، تكتبها لهنا ومن بعد رايح تستعملها ولا تستفاد منها. نديروا مثلا اي حاجه احنا لهنا بار اكزامبل نكتبوا هالو، نكتبوا هالو كمثال فقط. هنا راح تقعد لك في سطح المكتب ورايح تلقاها دائما، غير لكان سوبريميت حتى من هذا الاكس. إذا كما راكم تشوفوا هذه هي سطح الواجهة تاع الإضافة هذه. ما شاء الله سطح المكتب راهو منظم، لي زابليكاسيون عندك منا ثاني. شوفوا هنايا بار اكزامبل نحب نشوف البوك ماركس تاعنا، يعني لي سيت فافوري اللي راك مدايرهم ولا اللي راكم دايرينهم، تدخلوا ليهم بكل سهولة كما أنا لهنا البوك ماركس تاعي. تروحوا بار اكزامبل ليستوريك، تحبوا ليستوريك ثاني سهل تكليكي يخرج لك ليستوريك قدامك، كلش قدامك وكلش منظم ما شاء الله. عندك بار اكزامبل تحب مثلا لي داونلود تاعك، يعني واش راكم تيليشارجي ثاني تلقاهم من لهنا كلش تلقاه قدامك. لي زيكستنشن ثاني اللي عندك اللي يخرج لك تاع تاعهم ثاني كامل لهنا سهلين مهلين تلقاهم بكل سهوله. عندك ثاني اذا الويب ستور حبيت تدير اكستنشن ولا راح ثاني تلقاها لهنا، تدخل سهله ثاني. نروحوا شوفوا لهنا الواجهه تاعنا، شوفوا لي زابليكاسيون تاعنا، شوفوا لهنا ثاني انديري تليفون وخلاص عندك تليفون. شوفوا لهنا يوتيوب والبلاي فوتو، عندك كلش. هنا بار اكزامبل اذا حبيتوا ديروا فولدر نيو فولدر او بيان نوفو دوسيي، تكليكي لهنا اد فولدر تسميه كما حبيتوا. بار اكزامبل راح نسميه مثلا نسميه هاي، نديروا سيف وراح نشوفوه وين يظهر. ها هو هاي تاعنا، نكليكي عليه ندخل لقى الدوسي تاعنا تحبوا ديروا فيه واش تحبوا ثاني. بار اكزامبل درك انا نحب مثلا سوبريميه، نكليك ادروات راح يخرج لنا نحبوا نبدلوا مثلا الاسم رينيم، نحبوا نحلوه ولا رينيم ولا موف ولا ديليت. بار اكزامبل نحب ندير له ديليت نسوبريميه ولا ريموف هكذا نحيناه. نحبوا مثلا نزيدوا انا تعجبني ثاني فيه بار اكزامبل نروحوا ونشوفوا لهنا عندك لي زابليكاسيون اللي عندك مثلا درك شفنا تاع اد فولدر، نحوس درك انا ندير بار اكزامبل تشوفوا كيفاه نديروا سيت، كيفاه نختصروه لهنا في واجهة المكتب. مثلا نحوس ندير جوجل بار اكزامبل، لهنا راح نكري فولدر باه ندير وسميته سيت ويب، راح ندير فيه لي سيت تاع الاختصارات تاع لي سيت اللي نخدم بهم انا بزاف. مثلا نروحوا نديروا تاع جوجل بار اكزامبل،
نديرو تاع جوجل، نكليكيو على هذا الزائد، نكتبوا اسم السيت تاعنا كيما نحبوا، مثلا جوجل. نروح النورمال الواجهه تاع جوجل، نهز اليورال تاعو، نهز اليورال تاع جوجل، ندير له كوبي ونولي الفولدر هذاك اللي كرييتو، نكتب اليورال لهنا، ندير كولي وندير سيف. فوالا كي ندير سيف يخرج لي جوجل بالشكل تاعو هكذا، الاختصار تاعو تاع الابليكاسيون تاعو، الانسين تاعو، الرمز تاعو، كلش. نديرو باغ اكزومبل لهنا، ورايح ندير الاخرين كاملين لهنا لي سيت ويب اللي نخدم بهم بزاف ويكون لي كلش منظم. نشوفوا هنايا نروحوا دوكا نروحوا تاع الطقس، راح نديروا اللوكيشن، مثلا انا ستيف الجيري، ندير سيتيف الجيري، راح تخرج لي، نكليكي عليها وندير اوكي، راح يعطيني حالة الطقس في البلاصة اللي راني فيها، ويعطيني قده درجة الحرارة، يعطيني كلش. دركا باغ اكزومبل نحبوا نحيو هذا النوت اللي درناها قبيل، نكليكي فقط على اكس ونحيها. كيما راكم تشوفوا خوتي، لهنا راني في سطح واجهة المكتب تاعي ولي زابليكاسيون تاعي اللي نحتاجهم، باغ اكزومبل عندي نتفليكس، عندي تيك توك، عندي تويتر، عندي بيهانس، عندي يوتيوب، جرامرلي، عندي كلش، وخلاص حالة منظمة وخلاص. اي حاجة نلقاها سهلة واجدة طول نكليكي عليها. دوك الحاجة اللي راح نديروها هي كيفاه نبدلو هذا الفوتو وبيان الفيديو اللي رانا مديرينه. اول حاجه قبل هكذا نروحوا نشوفوا في البارامتر، انا مثلا الساعه نديرها 12 لهنا السايد بار هذيك اللي جايه في الاخر، نشوفوا اسكو نديرها ولا ما نديرهاش. انا مديرتها. نشوفوا ثاني في تاع البحث، انا مديره جوجل، هو محرك البحث تاعي، كاين بينغو، كاين ياهو، كاين بزاف الاخر، انا مديره جوجل. ثاني هنا نحبوا ثاني كيما لهنا هومي سيرش بار ستار اب، نديرها ما نديرهاش كيما نحب، انا مش مديرتها. مثلا عندك ريزلت باج لهنا انا مديرتها، يعني لهنا كي رايحين تدخلوا رايحين تشوفوا كلش. هنايا مثلا هومي بوك ماركس، انا مديرها يعني هومي بوك ماركس بالذات. عندك ماكسيموم تاع رو لهنا خليها 12، خليه 12. نشوفوا ثاني لهنا في الجاليري انا مديره ثاني لايف فيديو، تقدر دير بيكتشر، تقدروا ديروا بيكتشر، تقدروا ديروا لايف فيديو. انا مديره لايف فيديو، نجربوا نديروا ستاتيك بيكتشر ونشوفوا كيف رايحه تتبدل في الواجهه تاعي. نديروا سيف ورايحين نشوفوا كيف رايحه تتبدل. نحنا alternative wallpaper daily، يعني تتبدل يوميا وبها نو. نحيوها مثال، عندك سيف، شوفوا كيفاه تحبس لا فوتو. ندير اكتواليزي باش نشوفوا كيفاه، باسكو ما تبدلش. نديروا اكتواليزي، ها هي ولات فوتو. كانت قبل تتحرك الورقه هذه اللي شفتوها، دركا ماهيش تتحرك، ولات فوتو. ليه؟ لخاطر انا في لي بارامتر درتها ستاتيك بيكتشر. نوليو البارامتر، نروحوا الجاليري ونقلبوها لايف فيديو، ونديروا سيف، ونديروا اكتواليزي، ونشوفوا كيفاه تتبدل عادي جدا وتولي لايف فيديو. شوفوا كيف ولات، ها هي ولا فيديو وسطح واجهة المكتب تاعنا تتحرك وباهية ومشرحة وكلش. اذا دوك بقى لنا غير نروح نشوفوا هنا، رايحين نشوفوا هذا الفوتو هذه اللي رانا مدايرينها، شكون اللي مدايرها. سما كاين اللي راه مدايرها لهنا، يكتبوا لتحتها، يكتبوا لك وين كليكينا هنا، وين يكتبوا لك الاسم تاع مولاها واش عنده ثاني في الفوتو. وروحوا ثاني نقدروا نروحوا نشوفوا مثلا الجاليري، هاو الجاليري اللي رانا نهزوا منه لي فوتو ولي فيديو. شوفوا ما شاء الله صور هايله، اتش دي، فول اتش دي، باهيه ومليحه، يعني ما شاء الله. كاين اللي توعنا، كاين اللي خاطينا كيما تاع الكريسماس وهذوك انا ما نديرهمش، ومثلا تلقى فيها مشرب ولا اكيد مش راح نديرهم. شوفوا هنا مثلا تاع الالعاب الناريه، هذا نديروه alternate collection، يعني نديروه هو. عطيتكم مثال كيف تبدلوا لا فوتو.
شوفوا ما شاء الله الصورة هايلة. لا أنا واش عندكم space, travel, nature, sport, people, city, things, new year. يعني بزاف اقتراحات عندكم ما يخلصوش. نروحوا نبدلو كي ما نحبو. مثلا أنا عندي par exemple summer، عجبتني لا ليست هذه، نحاول نبدل غير في لا ليست هذه، ما نروحش للأخرين. نكليكي لهنا alternate this wallpapers له به أنا نروح لهنا في next background. كي نحب نبدل ندير next background تجيني في تاع summer فقط، ما تخرجليش من لا ليست تاع summer. واكيد نتوما رايحين تزيدوا تشوفوا كي تدخلوا في الاكستنشن تعرفوها اكثر واكثر. وشوفوا واش باهي، الله يبارك. وهكذا نكون وصلنا اخواني نهايه الفيديو تاعنا. نتمنى انه يكون عجبكم واستفدتوا منه، وما عليا غير نزيد نعاود ونقول لكم اشتركوا معايا وكثروا لي جيمات، لانه القادم باذن الله احلى واحلى. الى اللقاء اخواني، سلام.